والله صحيح، ماك تعرفها coupe هذيا، كل واحد يعطي ما عنده على ماتش، كل شيء وارد. الحمد لله يا ربي، اليوم لاخر دقيقة ماركينا، والحمد لله يا رب، ان شاء الله نكملوا هكاك ان شاء الله. صعبتوا على رواحكم برشا، كور جاتكم في وسط الطرح ما حطيتوهاش في الشبكه. والله صحيح، معناتها شفت قداش من الفرصة ضيعنا، surtout اول ما دخلنا deuxième mi-temps ضيعنا برشا. الله غالب، هذيك هي الكوره. معناتها الحمد لله قعدنا concentrés الاخر وماركينا، الحمد لله. بلال رجع شد بلاصته، تحس confiant هكا ويثق من روحك؟ معناها بلال تحس رجع ال forme؟ الواحد يخدم على روحه والباقي على ربي كهو. والله احنا صعبناه، ضيعنا برشا اوكازيونات. خليل صحيح كنا خير من منافس على كاميرا هذه المقابله، لكن ماتشات coupe تعرف، اذا كان ما تماركيش الاول كل واحد يطمع باش يتعدى. لكن الحمد لله معناها كنا مركزين الاخر، كنا حاطين objectif واحد باش نتعداو. الحمد لله الدقيقة الاخرى اللي جا البونتو اللي فرهدنا الناس الكل. معناها في العادة ال club ما تخلقش برشا فرص، اليوم رينا برشا فرص اما ما ريناش concrétisation، و فما مشكل نتاع ازيكيل، ريناك مشينا له، مشيت كلمته، معناها هكا تزلوا في ال moral، معناها تمس ازيكيل من التصفير تاع العباد؟ لا ولا لا، ça arrive واحد يجي في ماتش باش يضيع. يا اخي الناس كل تضيع، تشوف توري ضيع، انا ضيعت اليوم، الناس كل. لكن ممكن هو خاطر المدة الاخرى كانوا عنده شوية مشاكل يزفروا عليه شويه. لكن بالنسبة لنا احنا المهم يماركي حمزه، يماركي ايزيكيل، المهم qualification. ان شاء الله الماتش الجاي تشوفوا الناس الكل بوجه خاص، surtout هو ايزيكيل اللي عقد العزم باش يكون خير في الماتشات الجاية. الماتش الجاي باش تلعب ال club ضد ستاد، معناها مع الماتش اللي الاخراني اللي صار في ال championnat باش تشوفوا ماتش كبير؟ اكيد باش يكون ماتش كبير. هما بالنسبة لهم هما revanche، واحنا ماتش باش تعداو به لل demi-finale. ماتش مش يكون سهل. احنا توا ما عادش عندنا حتى خيار قدامنا، ناخذوا match par match، باش نحضروا لهم كما يلزم، وان شاء الله بقدره ربي نتعداو ان شاء الله. بونتو شكله منذر الكبير جاب qualification لل club، فما match revanche وكلام على ماتش نتاع ستاد. والله صحيح، انا كما قلت تو معناتها ناخذوا match par match، وهذا ال coupe معناتها ما فماش معناتها باش نراترابيو. قدرة ربي ان شاء الله الماتشات الجايين بقدرة ربي يوفقنا، وان شاء الله من خير الاحسن. برشا فرص ضاعت اليوم. الله غالب، ما جاتش réussite. ان شاء الله الماتشات الجاي بقدرة ربي يركزوا 100% قدام ال cage، وان شاء الله ربي يوفقنا. حصل انه الاولاد عملوا un grand match avec nos moyens. ديما نقول avec nos moyens parce que c'est pas évident، c'est le 12e mois de travail عند ستاد قابسيه، مش العاشره، 12 شهر نحن نشتغلوا. لذلك في السخانه هذه كل c'est pas évident زاد باش نكونوا نطلبوا من الاولاد يكونوا au four et au moulin. حاولنا باش نكونوا un peu dans notre zone، حاولنا باش نهزوا الماتش، نطولوه le maximum، فهمشي ما contre opportunité offensive، on a tenu، mais وقت اللي احنا vers les prolongations وقتها وقع le fléchissement، معناتها لكن ال moment تاع déconcentration ça nous a coûté le match. تبقى bien que هو في ال fin du match on a eu les opportunités نتاع 2 contre 1، 3 contre 1 في les espaces اللي خلاتهم ال club.